السلام عليكم إخواني أخواتي. اليوم سوف أحضر معكم دونات بطريقة جد سهلة واقتصادية. فلتتبعوا المقادير. سوف نحتاج إلى 500 جرام من الطحين الرطب، أي ما يعادل 4 كؤوس من الطحين، سوف نحتاج إلى بيضة كاملة، إلى قليل من الملح أي ما يعادل ملعقة صغيرة، 60 جرام من السكر، و120 من الزيت النباتية، والحليب 250 من الحليب، وملعقة صغيرة من الخميرة الخبز. ثم نخلط الكل ونتركه يخمر لمدة ساعة كاملة. ثم نتركه مجددا ليختمر مدة نصف ساعة.